واش عمرك سولتي راسك على كيفاش نقدروا نتغلبوا على اقوى ادمان في العالم، ادمان الهاتف؟ السلام عليكم الاصدقاء ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الموضوع ديال هذا الفيديو ماشي انا اللي اختاريته، جا من واحد ال commentaire اللي كتب فيه الاخ ديالنا توفيق، قال لي دوي لينا على ادمان الهاتف وكيفاش نقدروا نتخلصوا منه. وبصراحة عنده الحق، حيت بزاف ديال الناس عايشين هذا المشكل بلا ما يحسوا. واجي عندي بعدا نشرح لك المشكلة فين كاينه. التليفون ولا جزء من حياتنا اليومية، كنفطروا معاه ونعسوا معاه وكيضيع لينا ساعات بلا معنى. واحد الدراسة دارتها جامعه هارفارد بينات بلي الاستعمال المفرط للهاتف كيأثر على التركيز وحتى النعاس. وغتقول لي هادشي عرفناه، غادي نقول لك الحاجة اللي ما عرفتيش هي انه كيأثر لك حتى على العلاقات الاجتماعية. كيفاش ال plan؟ العلاقات الاجتماعية كيف ما كنعرفوا انها علاقات واقعية مع الناس، ما كتبقاش مرتاح والشخصية ديالك كتضعف لانك كتلقى الراحة ديالك في المواقع على الواقع. ناضوا سيدي الناس د كوريا، ماشي هذوك اللي عندهم هذا، كوريا الجنوبية، داروا واحد الدراسة، وديك الدراسة لقات ان دماغ الناس المدمنين على الهاتف كيخدم بحال المدمنين على المخدرات، ما كاينش فرق. لكل مشكل حل. دابا غادي نقول لك كيفاش نتخلصوا من هذا الادمان. اول حاجة الوعي بالمشكلة. جرب تشوف شحال من ساعة كتستعمل التليفون في النهار، غير من ال paramètres ديالو غادي تفاجئ. ثاني حاجة، دوز شي اوقات بلا تليفون، ساعة قبل ما تنعس وساعة ملي تنوض، ما تقربش للتليفون. ثالث حاجة، كاينين des applications اللي كتعاون بحال Forest او Freedom اللي كيسدوا عليك بعض les applications باش تركز. رابع حاجة، بدل العادة بعادة، عوض ما تبقى تسكرولي في تيك توك ولا يوتيوب ولا انستغرام، قرا كتاب، كتب في دفتر، ولا دير شوية ديال الرياضة، ولا سير القهوة ريح فيها مع راسك واحد السويعه بلا تليفون. خامس حاجة واللي كنصح بها بزاف، هي ترجع للحياة الواقعية، جلس مع صحابك، دير نشاطات في الخارج، وحاول تعيش اللحظة بلا تليفون. الا كنتي وصلتي حتى لهنا راه غادي نقول لك اهم حاجة في هذا الفيديو كاملة، واللي هي ما نساوش الجانب الايجابي ديال التليفون. راه التليفون ماشي كله سلبي، الا استعملناه مزيان يقدر يبدل حياتنا. تعلم ال editing وبدا صايب فيديوهات ديالك، دخل في l'e-commerce وفتح شي business، ولا استعملو في الدراسة وطور به راسك. المشكل ماشي في التليفون، المشكل في طريقه الاستعمال ديالو. التليفون راه اداه، يا اما نكونوا خدامه ديالو يا اما نخليوه يخدمنا وتستافدوا منه. نتمنى الفيديو يكون فاد، وخلي لي commentaire واش حتى انت كتعيش مشكل ادمان التليفون وكيفاش كدير تواجهه. وما تنساش دير like abonner باش يوصل الفيديو لعدد كبير ديال الناس ويستافدوا حتى هما. تهلا.